الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا الان في المدينة القديمه، في مدينة اسفي. احنا كنعانوا من الظلم دابا، الظلم والحقره في هذه البلاد، الظلم والحقره والتهميش في هذه البلاد. اليوم جاو كيهرسونا في هذه الكيبيات هنا في باب الشعبة بدون اذن، بدون استشاره، ما استاذنونا، ما عيطوا علينا، ما ناقشوا معنا الموضوع، ما تحاوروا معنا، ما شافوش بالحال ديالنا، ما عرفوش بان الناس متشردين، ما شافوش عائلات اللي ماتوا، ما شافوش موالين الحوانت اللي مشاو للارزاق ديالهم وضاعوا. جاو كيهرسونا في كيبيات اليوم، جا كيهدوا فينا وكيهرسونا في كيبيات ديالنا. هذه المساعدة اللي جابوا لنا، هذا هو الحلول. هذا هو وزير الاول ديال الحكومة اللي جا عندنا هنا، جا باش يحل لنا المشاكل وباش يلقى الحل هنا. حسبي الله ونعم الوكيل. جايبين كيهرسونا حنا، كاين الاستعمار هنا، كيهرسونا في كيبيات. وعلى الاقل خاصهم يستشروا مع الساكنة وخاصهم يستشروا مع التجار. التجار راه كيموتوا عباد الله، التجار راه كيموتوا عباد الله. هاد المدينة راه تحقرنا فيها، هاد المدينة راه حقرونا فيها هاد الناس، هاد المدينة راه شردونا فيها هاد الناس، راه هما السبب ديال هاد الفاجعه. ما كناش كنبغيو نقولوا هاد الهضرة هادي، اما راه والله اللي مطالع بيا ما بغيناش نقولوا هاد الشيء. هاد الناس راه بغا يشردونا في هاد المدينه، هاد الناس راه بغا يشردونا في هاد المدينه. هاد الناس اسيدي راه جاو كيهرسونا في كيبيات ديالنا هنا بدون اذن، بدون حوار. ما كاينش حوار، ما كاينش حوار، ما تحاوروش معنا، ما تحاوروش معنا، ما تحاوروش معنا. خصهم يناقشوا معنا، خصهم يروحوا معنا على الطابله. هاد المدينة راها منكوبه، راه خاصها تحسب مدينة منكوبه، راه خص لها ميزانية خاصه، راه خاص الملك ديال البلاد يزور هاد المدينة ويشوف هاد الحالة هنا. راه فلوس تخسرات كثيرة ولكن كيسرقوا الشفاره. عباد الله، راه ملايير تخسرات. ميزانية خرجت. وراه خرجات وكل خرجت وكلوها. كلوها عباد الله، داروها في جيوبهم. الناس دارت السيارات ودارت لورج روفيرات وداروا الفيلات وداروا المشاريع وداروا على حساب الساكنة في هذه المدينه. خوتي خواتاتي، اليوم كنطلبوا منكم داخل المغرب وخارج المغرب، كنقولوا لكم بان رحنا اصبحنا مواطنين لاجئين في هذه المدينه، لاجئين. عندنا هنا carte nationale هي اللي كنكسبوا في هذه المدينة هنا. هاد الناس رجعوا كيهدوا فينا، هاد الناس راه كيهرسونا في كيبيات ديالنا، هاد الناس راه ما استشروش معنا، هاد الناس ما خدوش الراي ديالنا، هاد الناس ما ريحوش معنا على الطاوله، ما جمعوش معنا، ما حسوش بينا. وبغينا رئيس الحكومة يجي عندنا، بغينا المدينة تحسب مدينة انها تعرضت لكارثه، بغينا نستافدوا من صندوق الكوارث. راه التاجر راه الله اللي طالع به هنا، راه الناس ضاعت وماتت، راه المدينة آيله للسقوط، راه التاجر راه مياوي مع عباد الله، راه كيخدم بالنهار ديالو، راه ريح غير نهار واحد راه ما كيصيب شاي باش يعيش، نهار واحد ما كيصيبش يعيش. راه الناس كتعيش بنهارها، راه الناس مياومه هنا، راه الناس راه التجار صبحوا حفاة عراة، حفاة عراة عباد الله. راه حنا نتحاوروا معاه. راه حنا كنعيشوا تحت الصفر. راه التاجر خصو واحد العنايه، راه خصنا هنا نريحوا، خصهم يناقشوا معنا حنا كتجار وكساكنه ديال المدينة العتيقه، خصهم يريحوا معنا على الطابله، حنا يتصنتونا ويعطونا حلول. راه كفهم من هاد الحلول القمعيه، هادشي راه حنا عشناه وراه هو السبب ديال الدمار ديال المدينه. راه عباد الله، ملي كانت الاصلاحات ديال المدينة راه حنا قلنا لهم هادشي راه ماشي هو هذاك، راه قلنا لهم هاد الناس راه تلاعبوا بهادشي، راه ما داروش القوادس اللي خصهم يداروا، راه ما داروش الجليج اللي كان خصو يدار، راه ما صوبوش الواد اللي كان خصو يتصوب، يعني ما كاين حتى شي حاجه. وعباد الله، الواد اللي دارته فرنسا والاستعمار لقينا فيه الخير عباد الله، والاستعمار لقينا فيه الخير عباد الله في هذه البلاد، ودرنا واد ودرنا الشوان. وهاد الناس راه مستعمرين وهاد المدينة عباد الله اللي الثروات ديالها يعني ما كتحسب شيء. ها المكتب الشريف الفوسفات، هاد يعني ها المرصاه، ها الطاقه، ها الفابريكات، يعني اللي كتضخ ميزانيه، يعني كتضخ ميزانية في الصندوق ديال الدوله، ميزانية في الصندوق ديال الدولة كتضخو، وفي التالي هاجرينها. علاش ما تجيش لجنة وزارية تجي هنا للمدينه؟ علاش ما تجيش لجنة وزارية وتشوف هاد الناس، هاد النكبة اللي حلت بينا؟ partagez. وتشوف هاد الشهداء اللي مشاو هنا ضحيه partagez اخوتي. ضحية ديال لقمة العيش. احنا مهددين يا اخواني اخواتي، داخل المغرب وخارج المغرب، احنا محاصرين، احنا مغاربه بلا carte nationale في هذه المدينه، ما كاين شيء. راه جاو اليوم كيهدوا فينا. التعويضات، اش هادشي؟ بدون ما يستشروا معنا، جاو كيهرسونا في كيبيات هنا، جاو كيهدوا فينا بهذه الالات. وعلاش ما جيتوا شاي من قبل ما تغرق المدينه؟ وعلاش ما سرحتوش هاد القوادس قبل؟ وعلاش الواد بقى عامر بالحجر وبالتراب؟ وعلاش حبستوه من المريصه الصغيرة حتى وقعت الفاجعه؟ اليوم عاد جايين كتهرسوا، ما كتعرفوش تبنوا، ما كتعرفوش تبنوا عباد الله، كتعرفوا غير تهرسوا وتدمروا. وراكم دمرتونا في هذه المدينة هنا، صبرنا وما كناش بغينا نقولوا هذا الشيء، ولكن اليوم غنتفرقعوا عليكم. راه هذا الشيء كثير. راه كنطالبوا من رئيس الحكومة ومن الملك ديال البلاد ان هذا الشيء، اللجنة هنا في المدينة القديمه، لجنة تجي وتشوف هذا الشيء اللي واقع هنا فيه، لجنة تجي وتشوف هذه الكوارث، شوف هذه الفاجعه، شوف هاد الناس راه مشردين، المحلات ديالهم راه محلولين، راه السلعة ديالهم مشات كلها، مشات داها الطوفان ديال الماء. اخواني اخواتي، تضامنوا معنا، partagez، partagez، يوصل الحق ديال، يوصل الصوت ديالنا، partagez معنا، راه حنا محاصرين في هذه المدينه. راه هذه المدينة مهجورة اخويا، هذه المدينة راه مهجورة اخويا، هذه المدينة راه محقوره، راه من السلطات العليا حاقرانا هنايا، راه ما عطيناش قيمه. راه هنا كنتعرضوا للتشرد، وحنا في الجيل لجنة هنا ويجلسوا معنا ويلقاو لنا حلول، حلول ناجعه. المدينة راه آيله للسقوط، راه خاصها واحد الحل جدي هنا فين، راه ما خاصهاش حل ترقيعي، راه هادشي ديال الترقيع راه عيينا منه، راه عيينا من الشفرة في هذه البلاد. راه الناس شفرتنا، راه كلونا، راه داو لنا رزقنا ديال هذه المدينه، راه الثروات نهبوها، راه ما يمكنش نصبروا اكثر من هذا الشيء. اخواني اخواتي، partagez، partagez في هذه المدينه، راه حنا محقورين، سمعوا الصوت ديالنا، يسمعوا كل شيء، يسمعوا العالم كامل. ما غنسكتوا شيء، ما غنسكتوا شيء على حقنا. شوفوا حلول ديالنا. وصلوا، شوفوا لنا الحلول، شوفوا لنا الحلول، ماشي تجوا تدمروا وتهرسوا وتجيبوا تهدونا بتراكس. لقوا لنا الحلول بعدا، ريحوا معنا، لقوا لنا الحلول باش غادي يعيشوا هاد الناس وانا هاد الحوان، باش غادي يعيشوا هاد العائلات اللي توفاو دابا، الضحايا ديال اللقمة ديال العيش، باش غيعيشوا ولادهم؟ الناس مشات لهم الفلوس ديالهم، مشات رؤوس الاموال عباد الله، مشاو المحلات، الناس مشردين، الناس مشردين عباد الله، هما كيهدوا فينا هنا، كيهرسوا الناس، كيهرسوا الناس. عندنا ما جاوش عندنا، ما جاوش عندنا. ما تحاوروش هاي، ما تحاور معانا لا سلطات هنا ولا سلطات عليا، ما كاينش اللي جا عندنا وحس بينا هنا فين، جاو ها كيدمروا فينا هنا وكيريبوا لينا. هادشي كثير هادشي، راه حنا ما غنخلوش هادشي، ما غنخلوش يستمر، راه ما غتريبوش هنا، راه ما تحيدوش هادشي، راه غادي نموتوا هنا، كونوا على يقين. ما عرفتوناش. وبغينا الصوت ديالنا يوصل، بغينا الصوت ديالنا يوصل، بغينا الصوت يوصل، بغينا الصوت يوصل لاعلى سلطة في البلاد باش تلقى لنا حل هذه المدينة هذه. والله ما كنا، والله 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 ما كنا ناويين ان نوصلوا لهذه المرحلة هذه، كنا كنتمناو ان تكون حلول نناقشوا فيها ونريحوا ونهضروا يعني ونلقاو حلول، ماشي حلول ترقيعيه وانما حلول جذرية لهذه المشاكل اللي كتعيش المدينه. ولكن للاسف، للاسف الناس ما حاوروناش، الناس ما استشروش معنا، الناس فاجئونا اليوم بهاد التراكس، هاو فينا كيهدد فينا هنا كما كتلاحظوا، كيهدد فينا وكيهرسنا في الكيبيات ديالنا هنا فيه، والمصدر ديال العيش ديالنا والارزاق ديالنا راه مشى، محلاتنا راه مشاو، السلعة ديالنا داها الماء. حنا راه خص هاد المدينة تعد مدينة منكوبه، راه خصها تستافد.